بسم الله الرحمن الرحيم، وبه تعالى نستعين، وصلى الله على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. أبارك لكم ميلاد الإمام الحسن أبي محمد كريم أهل البيت، وأبارك لكم أيضاً بالأيام الباقية من شهر رمضان المبارك. هذه أبيات شعرية متواضعة في مدح كريم أهل البيت الإمام الحسن، أرجو من الله القبول ومنكم الرضا والاستحسان. سلام عليك، سلام عليك إمامي معز المؤمنين، سلام عليك إمام أبي لا تلين، سلام عليك تثور تصالح بالعالمين، سلام إمامي إمام الهدى واليقين، سلام عليك سلام في كل حين. تبرعم النور، تبرعم النور نورا يملأ الآفاق، توهج ألقا حسنا وفاق، بروج العلا علما وأخلاق، علوي النور حسنا يفخر إشراق، ينهل سناه محمديا من الأعماق، يزدان صفاء فاطميا رقراق. حارت حروفي وتاهت فيك أفكاري، وتبعثرت صور الخيال في نظمي وأشعاري، وتناثر الكلم عاجزا متساقطا كأمطاري، وتراشقت سحب الإلهام في حب وإصراري، فوحد العقل قوى الإعجاز هازما إقراري. واجه جمال الآل واقرأ سورة الأحرار، واتل آية الجود واختم بالحسن والحسن أقماري. لن أستطيع الوصف، لن أستطيع الوصف، فالنور يسمو بأنواري. أتوق إلى خطوك ما بين البيوت، وأهفو إلى نعليك، وأهفو إلى وقع نعليك يهلو وسكوت. أصغي إلى مبسمك نورا ملكوت، أرنو نحو نظراتك عشقا لا تموت. أتبع خطوك والدرب يدعو بالقنوت، وأنا خلفك أمشي أقتدي، أنت أمامي إمامي نورا لا يموت. نقشت على جبين الزمان أني مواليا، نقشت على جبين الزمان أني موالية للصبط المفدى والآل بروحي ومالية، كشمس تسطع لا تحجبها سحب بالية، تشع نورها وتدور حولها كواكب عالية، دوت حروفها كرعود تسمع المتعالية، الحسن إمامي وبعده أئمتي متتالية. طربت شغوفا لذكرك بين الأسماء، حسنا يسطع قمرا في الأجواء، نسجت كرمك عطرا يغمرنا مطرا أنداء، سرجت علمك نثارا عمنا وعيا أضواء، تراقصت ضفاف شواطئنا تعاظمت عمق بحارنا، فدنا قمرنا هامسا يضرب بعصاه الماء، فعلى كل فرق وعينا فكرنا كالطود يعانق السماء، وغدا قلبنا عشقا يزرع فيه الولاء،
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.